السلام عليكم ورحمة الله. إذا دابا وصلنا ليكزارسيس 3 و ليكزارسيس 4 يعني لا جيومتري الهندسة. دونك غنبداو بليكزارسيس 3 في الامتحان التجريبي الأول. إذا قالك دون ان بلان موني دان روبير أورتونورمي، يعني في واحد لو روبير أورتونورمي. هاديك أورتونورمي يعني أن أو إي كتساوي أو جي. on considère les points A, B et C. Voilà la première question. Donc ديما كيقول لكم هاد لا première question كيقول لك placer les points. alors donc هذا راه السؤال ساهل placer les points. donc اول حاجه كنرسم لو روبير. فوالا دونك اول حاجه كنرسمو لو روبير. دونك خاصو يكون اورتونورمي، يعني خاص هاد او اي هادي تكون قدها قد او جي. الوغ كاين اللي كينسى هاد اي و جي، الوغ راه الا نسيتيهم راه حيله كتعتبر خطا. علاش؟ لان هاد او اي كتقول لك شنو هي الوحده باش كتمشي نتا واحد اخر مثلا دار او اي هنايا، يعني هو عنده هذه كلها راه هي واحد، وهذه عنده ثاني راه هي جوج. اذا خاصك تحط ليه هذه اي هذه، يعني فين هي الوحده اللي اعتبرتيها انت. مثلا هذا اللي حط ليه اي هنايا دونك عندها واحد، هذه جوج، ها ثلاثه. هنا ثاني نفس الشيء جي، يعني كتقول ليه بلي الوحده هي واحد، وهذه ثاني ها جوج اكسيتيرا. فوالا دونك لو روبير ما ننساش ليه هاد لوريجين او، وما ننساش ليه هاد اي، وما ننساش هاد جي. فوالا هادشي اللي مهم هنايا. بعدا اول حاجه هي هاد لو روبير ترسمو مزيان، وخاصو يكون بيربونديكولير هاد او جي او اي، لي دو دروات يكونوا بيربونديكولير هنايا، يعني خاصك ترسمو بالمثلث بالان ايكير افيك ان ايكير. فوالا دونك هادي هي النقطه المهمه بعدا، هي الاولى. عاد نجيو دابا لي بوين. الوغ دابا نجيو مثلا لو بوين ا. دونك لو بوين ا ها اكس ها ايكغيك، وكنت قلت لكم بلي هاد لاكس هذا تيتسمى لاكس دي زيكس مثلا، وهذا لاكس دي زيكغيك. يعني فيما كان اكس هذا العدد الاول راه كنحطوه هنايا في هاد لاكس دي زيكس، وهذا العدد الثاني اللي هنا راه ايكغيك، يعني كنحطوه في كنشوف فين هي في لاكس دي زيكغيك. الوغ دونك وما نساوش هاد لي زونيتي. دونك هنا او اي يعني هذه عندك هي واحد، دونك ها هي دو، ها هي 3، ها هي 4، ها هي 5 6 اكسيتيرا. هنا تاني، وهنا كتكون موان 1 موان 2، هنا تاني 1 2 3 4. فوالا دونك هنا الا كان الحروف هنايا انت دير الرقم هنا، ماشي دير حدا هاد الجي. هنا تاني موان 1 موان 2 موان 3. فوالا الوغ دونك هادو راه كديرهم بلونيتي ديال هادي افيك لا ريغل بالمسطره، يعني كديرها واحد، هادي جوج اكسيتيرا. خاص هادو يكونوا بحال بحال. الوغ ما نساوش بلي راه الورقه اللي كتعطاكم يعني في الامتحان راه كتكون ما فيهاش لي كارو، يعني انت خاصك تقاد هاد لي كارو هادو. عاد كنجيو دابا مثلا لو بوين ا عندها 4 4 ياك، بوين ا عندها 4 4، يعني ها هي 4 هنايا. الوغ تنستعملو لي كير، ها هو فوالا دونك كنحطو هاد لي كير هنايا، وكنبدا غنطلع بشحال 4، يعني عندها 4، ها هي 4 في لاكس دي زابسيس، وغادي نطلعو ولا ننزلو 4. دونك غادي نطلعو، كون كانت موان 4 غادي نهبط. دونك هنا عندي 4، دونك غادي نطلعو 4. فوالا بلي بوانتيي. اذا نديرو هاد لي بوانتي هادو. فوالا ها هي 4 مزيان. دونك هذا خاص يكون بيربونديكولير، خاصك ديروها بالمثلث. ابخي كندير تاني هادي حتى هي، ها هي غنمشي تاني ل 4، ها هي فوالا. فوالا ودابا ساليت. اذا ها هي لو بوين ا، ونديرو لا ميم شوز بالنسبه لهادوك النقاط اللي بقاو. عندي بي عندها واحد واحد، وغادي نطلعو ب5. الوغ نجيو تاني لو بوين بي عندها 1، نطلعو تاني بلي بوانتيي. فوالا حتى ل5 حتى ل5. فوالا دونك ها هي 5، دونك ها هي بي عندها 1 1 5. فوالا و لو بوين سي، سي عندها 3، ها هي 3، ونطلعو ب1. فوالا ها هي، دونك ها هي لو بوين سي وسالينا. دونك هاد السؤال راه بسيط وساهل ما فيه والو. الوغ ندوزو لا دوزيام كيستيون. دونك لا بروميير كيستيون ها هي نقطة ونص سهلة. ودابا ندوزو لا دوزيام كيستيون. بالك ديتيرميني لي كوردوني دو فيكتور AB. فوالا دونك AB لي كوردوني ديال ان فيكتور اشنو كنديرو؟ اكس بي كناخدو ديما هذا اللي هو ليكستريميتي الطرف، وكنقصو منو الاصل، و لوردوني يكريك بي ناقص يكريك ا. فوالا
عاد كنقول ليه ا بي. دونك ما نساوش هنا راه ما كنديرو لا تساوي لا والو، كاينين اللي كيديرو هنا تساوي ايكال ا بي. هو كنجي تاني تندير ا بي اكس بي، كنقلب على اكس بي فين هو، ها هو هي ان موان اكس ا. اكس ا هي 4 فوالا. y بي ها هي 5 موان y ا موان 4 فوالا. دونك ا بي كون عندها لي كوردوني هي موان 3، 1 موان 4 هي موان 3، 5 موان 4 هي 1 فوالا. دونك هما دابا لي كوردوني ديال لو فيكتور ا بي موان 3 1. اذا هذه لا دوزيام كيسيون بوتيت ا. غنمشيو لبوتي بي، قالك فيريفي كو. دونك هنا تاني القاعده ديال لا ديستونس، لا ديستونس كنديرو فيها ايغال فوالا راسين 2. كناخدو هذا اللي هنا اكس بي ناقص اكس ا او كاري، وكنزيد عليه هاد y بي موان y ا او كاري ايتيغال. الوغ دونك هاد اكس بي موان اكس ا ها هي راه لقيناها حسبناها، ها هي موان 3 وندير لي بارونتيز بلوس y بي موان y ا ها هي راه فايت ليك حسبتيها. دونك راه هاد السؤال ديما كيتعطى هكا بلا ما تعاود تاني كتحسب. y بي ها هي اذا هي 1 او كاري ايتيغال 3 او كاري. دونك هاد الموان راه كيمشي مع 2 هي 9. دونك موان 3 فوا موان 3 هي 9 بلوس 1 ايتيغال راسين دو 10 فوالا. دونك ا بي ايتيغال راسين دو 10 ما تنساوش فوالا. دونك ها هي راه فايت عطاها ليك، راه قال لك غير فيريفي كو يعني غير لقاها. ها هي راه عطاها لكم قال لك غير فيريفي يعني تحقق انها هي هذيك. الو نجيو دابا البوتي سي، قالك تاني فيريفي كو هاد لو بوين اي لو ميليو دو سيغمون. قالك فيريفي بلي لو ميليو دو سيغمون اش من سيغمون بي سي. الوغ اتونسيون هنايا كاين اللي تيمشي تيدير اكس ا زائد اكس بي، راه قال لكم بي سي هنايا. دونك غنديرو اكس بي زائد اكس سي على جوج ها لابسيس، ولوردوني اش غادي يكون y بي زائد y سي على جوج فوالا. دونك كا اش غادي يكون عندها في الكوردوني اكس بي هي 1 زائد اكس سي هي 3 مقسومة على جوج، وفي لوردوني y بي هي 5 زيد عليها y سي هي 1 على جوج. دونك كا 1 زائد 3 هي 4 على جوج. دونك كاش غيكون عندها 4 على جوج هي جوج، 6 على جوج هي 3 فوالا. هي لقيناها 2 3. اذا سالينا من لا كيسيون 2. دابا ندوزو لا كيسيون 3. دونك troisièmement vérifier que les deux points B et C appartiennent à la droite d'équation. فوالا دونك عندي واحد لا droite اللي ليكواسيون ديالها المعادله ديالها هي هذه. قالك فيريفي يعني تحقق ان هاد بي و سي راه ابارتيان راه تنتمي لهاد المستقيم. الوغ شنو كنديرو هنايا؟ دونك كنجي مثلا لبي ياك، كنجي لهاد ليكواسيون دونك كنقول له اون ا y ايكال ناقص 2 اكس بلس 7 فوالا. هذه هي المعادله ديال المستقيم. الوغ دونك دابا كنديرو y بي واش غادي نلقاوها كتساوي، يعني كندير هنا علامه استفهام، يعني واش غادي تساوي ليا ناقص 2 اكس بي زائد 7 فوالا. دونك هادشي اللي خاصني نشوف في الاخر. y بي فين هي؟ ها y بي هي 5 مزيان. دابا غادي ندير ناقص 2 في اكس بي زائد 7 ونشوف واش غادي نلقى 5. اكس بي ها هي 1 في 1 زائد 7 ناقص 2 في 1 هي ناقص 2 زائد 7 هي شحال؟ ناقص 2 زائد 7 هي 5 فوالا. وكنجي كنقول ليه دونك B appartient à la droite d'équation y égale moins 2x plus 7 فوالا. هي راه ساهله. عوضنا y بي هي لقينا 5 كنحسبو موان 2 فوا x بي خاصني نلقاها 5. الا لقيت واحد العدد اخر هنا كنقول ليه ديفيرونت. الا لقيت عدد اخر كنقول ليه مثلا لقيتي 4 كتقول ليه دونك 5 ديفيرون دو 4 دونك فوالا. دونك في هذه الحاله كنقول ليه بي نابارتيان با حيت ما لقيناش نفس العدد. الوغ نجيو تاني لا فيريفيكاسيون ديال سي. كنجي تاني كنقول ليه y سي علامه استفهام يعني واش كتساوي ناقص 2 اكس سي زائد 7. الوغ y سي
هي 1 moins 2 fois xc fois 3 زائد 7 moins 2 fois 3 هي moins 6 plus 7 moins 6 plus 7 donc هي 1. Voilà, donc C appartient à la droite d'équation y égale moins 2x plus 7. Voilà, donc là c'est la seule mais fait où. Alors on joue la question 4. Alors donc quatrièmement il soit dès la droite parallèle à la droite BC. Alors donc maintenant je B et C appartient à la droite d'équation. Donc je n'ai l'équation réduite de la droite BC. Alors il y a y égale à moins 2x plus 7. Voilà, il y a l'équation réduite. Là je B et C appartient à la droite. Il soit dès la droite parallèle à la droite BC. Donc هذه à la droite parallèle مع هاد BC. alors اش كنا قلنا في القاعده. alors donc هنا خاصنا نتفكروا ثاني القاعده اللي الا كان عندي دي باراليل مع واحد لا droite BC اشنو كيعني ان لو كويفيسيون ديريكتور ديال دي راه كيساوي لو كويفيسيون ديريكتور ديال BC. فوالا القاعده. وقلنا دلتا مثلا الا كانت بيربونديكولير مع BC يعني ان A ديال دلتا فوا A ديال BC هذا تساوي موان زعما. فوالا دونك هاد الجوج هادو خاصهم يكونوا معروفين. الوغ نرجعو دابا للسؤال قالك سوا دي لا droite parallèle à la droite BC. دونك دي لا droite parallèle à la droite BC qui passe par le point. دونك عطاني المعلومه الاولى قالك هاد دي parallèle avec la droite BC وعطاك المعلومه الثانيه قالك qui passe par A كدوز من A. alors j'ai la première question قالك déterminer le coefficient directeur de la droite D. alors puisque il y a D parallèle مع BC donc اشنو كتعني ان لو كويفيسيون ديريكتور de la droite D راه كيساوي لو كويفيسيون ديريكتور ديال BC وراه كيساوي شحال لو كويفيسيون ديريكتور de la droite BC كيساوي موان 2. فوالا alors donc دابا لا droite D كويفيسيون ديريكتور ديالها هو plus B. فوالا دونك دابا خاصنا هاد B هذا ها petit a petit b قال لك ديدوير ليكواسيون ريدويت. ليكواسيون ريدويت يعني خاصني دابا نلقى b بويسكو بويسكو غنقلب على واحد النقطه ابارتيان هاد لا دوات دي ها هي قال لي كي باس باغ دونك بويسكو ا راه ابارتيان لهاديك لا دوات دي دونك كنجي كنعوض كنقول ليه y a تيغال موان 2 x a بلس b. y a ها هي 4 moins 2 fois xa, xa هي 4 هي plus b. voilà donc il y a moins 8 plus b donc غتعطيني b égale à 4 plus 8 donc ما تحركوش هاد b خليها هنايا دي هاد العدد لهنا باش يولي بلس donc b égale à 12. voilà donc وما ننساش في الاخر ندير ليها لا droite d 2 points ها l'équation réduite ديالها plus 12. voilà هاي مننساش نكتب ليها هادي في الاخر. الوغ دابا ندوزو ل 5ème question. دونك منساوش دابا بلي دي راه لقينا l'équation réduite ديالها هي هادي. فوالا دونك دابا وصلنا ل 5ème question. قالك سوا دي بريم اون droite d'équation réduite اذا ها واحد لا droite اخرى دي بريم ها l'équation réduite ديالها. قالك montrer que les deux droites d et d prime sont perpendiculaires. اش كنا قلنا في بيربونديكولير يعني الجداء ديال لو كويفيسيون ديريكتور ديالهم كيساوي موان زان ا ديال دي بريم فوا ا ديال دي اذا خاصني نضربهم ا ديال دي بريم لو كويفيسيون ديريكتور ديال دي بريم ها هو هي 1 sur 2 الا ضربتها في لو كويفيسيون ديريكتور ديال دي هي موان 2 يتيغال نشوف اش غادي نلقى 2 مشات ليا مع 2 غتبقى ليا موان فوا هاد ان هي موان زان. فوالا دونك لا droite دي بريم بيربونديكولير مع لا droite دي. فوالا هاني ساليت. فوالا دونك اللي مونطري كو لي دو droites دي بريم سون بيربونديكولير يعني كنضرب لي كويفيسيون ديريكتور ديالهم وكنشوف واش غنلقى موان زان. الا لقيت موان زان كنقول ليه دونك ils sont perpendiculaires. لقيت شي عدد اخر كنقول ليه ne sont pas perpendiculaires. Voilà, alors on deuxième d'abord la 6ème question. Alors d'abord la question 6 qu'elle dit tracer la droite des primes
et déduire graphiquement la solution du système. Alors graphiquement يعني ايش؟ يعني خاصني نرسم هاد لا droite ديال هاد ليكواسيون وخاصني نرسم هاد لا droite ديال هاد ليكواسيون وغادي نشوف فين تيتقاطعوا. ديك هي السوليوشن دو سيستيم. فوالا دونك هادي لا droite ديال اش؟ هادي ديال لا droite بي سي. ها هي قلنا بي سي، ها هي لا droite ديالها. فوالا دونك غنسطر غير بي و سي راه هي هاديك. مزيان. الو بقات لي هادي. دونك هنا غادي تعاودو ترسمو تاني واحد لو روبير. فوالا دونك ها هو لو روبير. فوالا دونك قلنا سي عندها 3 1 هي 3 1 و بي عندها 1 1 5. دونك ها هي لا droite بي سي. مزيان. ها الاولى. الو واش بقى ليا دابا؟ بقات ليا هاد لا droite هادي اللي هي ديال دي بريم. الو كيفاش غادي نرسمها؟ الو هنا خاصني نختار دو بوين كما كنا قلنا. دونك كنجي كنقول ليه سي مثلا نختار او سي اكس او ايكال 0 الوغ اش غيساوي يكراك او. دونك اختاريت انا اكس او كتساوي 0 من عندي انا كنختار صفر. قلت لكم ديما تنختاروا صفر. الوغ يكراك او اش غادي تكون 1 sur 2 fois اكس او زائد جوج. ها هي اذا يكراك او اش غادي تختار؟ غادي تختار ديك اكس او هنايا زائد جوج تساوي 1 على جوج فوا اكس او. شحال اختاريت فيها؟ اختاريت فيها صفر. ها هي صفر فوا هاد ان دومي هي صفر زائد جوج هي جوج. دونك لو بوين او اللي اختاريت ليها لابسيس زيرو. شحال لقيت في إيكغيك؟ لقيت فيه دو. النقطة الأولى. سي نختار النقطة الثانية اللي بغيتي. اختار 3 ولا 4 ولا مزيان ليا هنا نختار دو. علاش؟ باش تسامبليفيا مع هاد دو. غنختار هاد المرة اكس اف تساوي دو. الوغ اش غتساوي اكس إيكغيك اف 1 demi fois 2 plus 2. إذا غتمشي ليا هاد 2 مع هاد 2 اش غيبقى ليا هنا 1 plus 2. راه كاين اللي كيسامبليفي كيسحب لي راه صافي مشات. راه كتبقى ليك هاد 1 plus هاد 2 هي 3. دونك لو بوين اف لقينا عندها دابا 2 و 3. الوغ دابا غادي نجيو غنحطو هاد لي دو بوين وغادي نسطرو هاد المستقيم او اف. دابا هاد المستقيم او اف راه هي ليكواسيون ريدويت هي ديال دي بريم. دونك هذا راه لا droite بي سي. نديرو ليه كاع هكا باش تبان. فوالا لو بوين او. دونك ها لو بوين او ها هو. هادي هي 0 2. ها هي ديما 2 هنايا في إيكغيك يعني فلاكس غادي تكون فلاكس دي زوردوني. مزيان. والنقطة الأخرى اف فين غادي تكون؟ عندها 2 3. فوالا ها هي النقطة اف. وغادي نسطرو دابا هاد لا droite. فوالا. الوغ دونك دابا شوفو معايا هاد النقطة فين تيتقاطعو. هاد اف هاد لو بوين هنايا اش عندها في هذا في لابسيس اللي درنا لا بروجيكسيون اس 4 غادي نلقاو شحال هادي 2. وإلا درنا لا بروجيكسيون على لي زوردوني غادي نلقاو 3. دونك اشنا هو هذا؟ هو اكس ايكال 2 وهذا يكغيك ايكال 3. دونك نقول ليه لو كوبل 2 3 et solution du système. Voilà le système les rois de moins y égale moins 2x plus 7 ou هنا y égale 1 demi x plus 2. Voilà. إذن هاي la solution. ها شنو درنا دابا؟ درنا هاد لا droite بي سي. قلنا لا droite بي سي هي أصلا عندي كاينة عندي. ألوغ جينا باش نرسمو هاد لا droite هادي شنو كنديرو؟ قلنا تنختارو دو بوين. هاي اكس او اختاريت صفر إذا كنلقى إيكغيك او. إكس اف اختاريت جوج تنلقى إيكغيك ها هي. وكنسطرهم وكنشوف النقطة فين تيتقاطعو راه عندها لابسيس ولوغدوني. هادوك هما لي سوليسيون دي سيستيم. فوالا راه ساهل هادشي. الوغ دابا ندوزو ليكزارسيس 4 ديال لا ترونسلاسيون. الوغ دونك فوالا ليكزارسيس 4. دونك غادي نحتاجو هنايا ان كومبا وغنحتاجو اون ريبل ونسطرو. Alors, il y a ABCD un parallélogramme de centre I tel que. Alors, donc, tel que là, donc un goulet soit ABCD un parallélogramme de centre I. Voilà. Soit T, translation qui transforme B en C. Voilà, donc là, quand je dis comme T, la translation T qui transforme B en C, là, quand tu vois, voilà. دونك من الاحسن هكا باش تعقل عليها. ها هي تي لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم بي اون سي بلا ما تبقى ديما ترجع تشوف الجمله.
فوالا دونك راه خاصكم تعاودو ترسمو الشكل هنايا. دونك راه عرفتو كيفاش ترسمو ان باراليلوغرام، خاصك تكون عارف. كاينين لي فيديو اللي درت قبل في لو كور ديال لا ترانسلاسيون راه فيه كيفاش كنرسمو ان باراليلوغرام. Alors la première question قال لي construire le point J l'image ديال le point I par la translation T. Translation T هي قلنا كي transforme B en C. Voilà. Donc كناخدو le compas. Donc la translation T هي كي transforme B en C. Voilà donc هي la translation T qui transforme B en C. مزيان. وكنمشيو دابا le point I اش قال لي le point J l'image du I. نمشيو ل I هي et on va tracer un arc ونرسمو واحد القوس. فوالا دونك هاهي تاني خدينا بي سي ومشينا ل I ودرنا ان arc. دابا غنرجع تاني ل B وغادي ناخدو هاد المرة بي I وغادي نمشيو لو بوين سي et on va tracer un arc. فوالا دونك ها لو بوين J وتناخدو المسطرة وكنسطرو هاد لو فيكتور. دونك هاهي اي جي. مزيان دونك دابا جي هي ليماج هي الصورة ديال اي باغ لا ترانسلاسيون تي كي ترانسفورم بي اون سي. فوالا دونك جي هي ليماج دو اي. كاين اللي كيقلبهم، كاين اللي كيقول لك اي ليماج دو لا، جي هي ليماج دو اي. فوالا. الوغ لا بروميير كيسيون راه سهلة. الوغ لا دوزيام كيسيون قال لك ديتيرميني ليماج دو لا droite ا اي. الوغ دابا بغينا ليماج دو لا droite ا اي. Alors, كيفاش غنديرو ليها؟ دونك بويسكو دونك ليماج دو لا droite ا اي يعني خاصني نحدد ليماج ديال ا و ليماج ديال اي. فوالا ديما بغيت لا droite ا اي كنحدد ا اي. قال لك لو سيغمون القطعة ا اي خاصني نحدد شناهي ليماج ديال ا و شناهي ليماج ديال اي. صافي راه ساهلين هادو. دونك ليماج ديال ا هي دي، ولكن علاش هادي ما عطاهاش ليا، خاصني نبينها. بويسكو ا بي سي دي اش يكون est un parallélogramme, donc هذا un parallélogramme donc اش دونك راه بي سي بلي فيكتور شي لي ديستانس اش كتساوي ا دي. الوغ ملي بي سي كتساوي ا دي ياك لا ترانسلاسيون تي قلنا هي كي ترانسفورم بي اون سي. اذا ملي بي سي كتساوي ا دي يعني راه c'est-à-dire que D هي l'image du point A par la translation T. Voilà T qui transforme B en C. Donc ديما راه هاد السؤال راه كيتعطى كيقول لك شنو هي ليماج دو A. دونك خاصك تبين بلي تقول لي هذا راه باراليلوغرام. دونك راه ا دي راه كتساوي بي سي. ها هي كتساوي بي سي. دونك راه دي راه هي ليماج ديال ا باغ لا ترانسلاسيون تي كي ترانسفورم بي اون سي. فوالا. Et on sait que J هادي باينة et l'image حيت هو اللي قال لنا نرسموها l'image du point A du point I par la translation T qui transforme B en C. Donc l'image de la droite اش من لا droite قال ليا de la droite ا اي. فوالا ما نساوش هاد الرموز باغ وما ننساش هاد باغ لا ترانسلاسيون تي. كاين اللي كينساها ديما كي ترانسفورم بي اون سي. اي شنو هي ليماج دابا ديال ا اي؟ قلنا ليماج دو ا هي دي، ليماج دو اي هي جي. اذا ليماج دو ا اي راه هي دي جي، هي لا droite دي جي. فوالا هكا كنجاوبو. راه ساهله هاد لا ترانسلاسيون غير فيها غير الهضره شويه، غير تقول ليه ليماج ديال هادي هي هادي ليماج. صافي هادشي اللي كاين. الوغ ندوزو لا كيسيون 3. الوغ قالك سوا او لو سيميتريك يعني المماثله ديال ا بارابور بالنسبه ل دي. هنا هي يعني لو سيميتريك ديال ا بارابور ا دي. فوالا دونك غادي نطولو هادي. فوالا وغادي ناخدو لو كومبا. فوالا دونك كناخدو هاد المسافة ا دي خاصها تكون قد هادي دي او. فوالا دونك ها هي النقطة او. دونك راه دي او كتساوي ا دي. علاش؟ حيت دي دابا لو ميليو ديال ا او. فوالا هادي هي القاعدة ديال السيميتري. فوالا دونك جا دابا البوتيت ا
قالك montrer que E est l'image du point D par la translation T. قالك بين بلي هاد E راه هي l'image ديال D par la translation T. هذا انا اش خاصني نبين؟ خاصني نبين بلي بي سي بلي هاد بي سي كتساوي او دي. فوالا دونك هاديك اللي خاصني نبين. كيفاش غادي نبينوه؟ الوغ دوك غادي نبداو. puisque ABCD est un parallélogramme donc إذا هذا un parallélogramme donc راه BC كتساوي AD هادي باينة ياك. فوالا ها المعلومة الأولى BC كتساوي AD. مزيان اش خاصني تاني نبين دابا؟ et puisque E est le symétrique de A par rapport à D donc D اش تكون et donc D راه هي le milieu du segment AE. voilà c'est-à-dire شي كيعني بلي AD كيساوي D. فوالا هذه هي الثانية. الوغ دونك اش نقدر نستنتجو من هاد الاولى هادي اللي حطينا هنا من الاولى وهاد الثانية هادي؟ عندي هاد AD كتساوي بي سي و AD كتساوي تاني دي. de 1 et 2 on déduire que BC إذا BC كتساوي 2. فوالا حيت هاديك AD راه معاودة هي AD كتساوي 2 AD كتساوي BC دونك كي دايرة BC و DE راه متساويين. دونك إذا ملي BC كتساوي 2 دونك E est l'image de D par la translation T. bien sûr هي هادي كي ترانسفورم B en C. لقينا BC كتساوي 2 دونك هاد E هي l'image ديال D par la translation T. فوالا هكا كنبينوها. الوغ نمشيو للبوتي B. الوغ بوتي B قالك sachant que AID يعني هاد الزاوية هادي قالك راه فيها 60 degrés. مزيان قالك déterminer la mesure de l'angle DJE. قالك بغا دابا لا ميزور ديال DJE. فوالا بغا هاد الزاوية شحال غادي يكون فيها؟ بيان سور غادي تقولي لي 60 degrés ولكن علاش هنا فين بقات؟ الوغ دونك هاد السؤال ديال هاد لونغل تا هو راه كيطلع بزاف. دونك باش نحدد لا ميزور ديالي خاصني بعدا نحدد هاد الزاوية في ليماج ديال ليماج ديال اش من هاد الزاوية. الوغ كنبداو puisque l'image إذا هنا قالك الزاوية AID دونك خاصني نرتبهم ليماج دو A يعني نحدد ليماج ديال A ليماج ديال I و ليماج ديال D بالترتيب. l'image de A par la translation T qui transforme B en C هي اش ليماج ديال A par la translation T هي D. فوالا راه فايت لينا بيناها. فين وصلنا ليماج دو I تا هي فايت لينا قلناها في الأول par la translation T هي اش هي جي. وبقات لينا في الاخر ليماج ديال اش ديال T par la translation T اش تكون هي E. voilà donc l'image de l'angle AID par la translation T هي اش بالترتيب قلنا AID l'image ديالها غادي تكون DJE voilà. et puisque la translation alors هادي تا هي ضروري نعرفوها. la translation conserve تحافظ translation conserve les mesures des angles donc AID راه غادي تساوي ليا DJE وراه غتساوي ليا 60 degrés. فوالا حنا سالينا. فوالا دونك هادشي راه ساهل وبسيط راه ما فيه حتى شي حاجه. فوالا دونك غندوزو تاني ليكزارسيس 3. الوغ دونك هنا قبل ما نمشيو ليكزارسيس 3 ديال لا جيومتري دونك غادي ندوزو هاد ليكزارسيس هذا دغيا. دونك قال لك لو كوبل ايتي سوليوشن دو سيستيم. دونك هاد لو كوبل باش غادي نعرف بلي السوليوشن قلنا نكتب ليه تاني اون رومبلاس. دونك اون رومبلاس x par h par 1 وغنبدلو y باش بجوج. فوالا وكندير ليه بحال هكا كنقول ليه كنبدل x ب1 بلس جوج فوا y باش غنبدلو قلنا بجوج تساوي هي 1 زائد جوج في جوج زائد 4 هي 5. فوالا ها هي 5 لقيناها.
مزيان صافي. والثانيه حتى هي نفس الشيء، غنبدل ثاني اكس بواحد ونبدلو يكريك بجوج صافي. هذيك ساهله. الوغ دوزيامون قال لي ريزودر الجبريكمون لو سيستيم. الوغ دونك هاد الجبريكمون اشنو كتعني؟ هاد الجبريكمون يعني نستعملو السبستيتيسيون اولا ليليميناسيون. بحال اذا هنا الجبريكمون يعني نستعملو الطريقه اللي بغيتو، اللي بانت ليك ساهله كتخرج بها التمارين بزاف استعملها. ثالثا قال لك ريزودر غرافيكمون. الوغ هنا غرافيكمون يعني كيفاش غادي ندير؟ اللي شاف لي فيديو اللي قبل راه درت دو زيكزامبل. الوغ هنا في غرافيكمون اول حاجه شنو كنديرو؟ اول حاجه كنديرها كنحاول نخلي هاد يكراك بوحدو هنايا. يكراك تساوي هاد 3 كاينه هنا، غنجي نجيبو عندها جوج اكس غتولي ناقص جوج اكس. فوالا هنا تاني غنحاول نخلي تاني يكراك بوحدو هنا. هنا كاينه ناقص 3 غادي نجيبو اكس ناقص اكس غتولي زائد اكس. فوالا ها هي الخطوه الاولى. مزيان. الوغ الخطوه الثانيه شنو كنديرو؟ غنحاولوا نرسموا هذا المستقيم هذا راه ليكواسيون ريدويت ديال واحد لا دغوات. كنا كنقولوا مثلا واحد لا دغوات ا بي ليكواسيون ريدويت ديالها هي مثلا جوج اكس زائد 3 بحال هكا. المهم راه بحال هكا هاهي، وكيقول لك رسم لي هاد لا دغوات. دونك دابا غادي نرسموا هاد لا دغوات هادي. الوغ شنو كنديرو بور اذا باش هاد ليكواسيون هادي 3 ناقص جوج اكس شنو كنديرو باش نرسموا هذيك لا دغوات؟ غنختاروا جوج نقط قلنا سي اكس ا ايكال زيرو. الوغ دونك كنختاروا الاولانيه قلت لكم زيرو، اختار النقطه ا واختار اكس يساوي زيرو. الوغ اش غادي يساوي يكراك ا؟ غيساوي 3 ناقص جوج في دابا اختارينا اكس هو زيرو في زيرو هي 3 ناقص جوج في صفر هي صفر هي 3. اذا النقطه ا اللي اختارينا دابا شنو عندها؟ اختارينا صفر وعندها في يكراك 3. فوالا. الوغ ندوزو لو دوزيام بوين. واحد النقطه اخرى بي غنختارها، ما خصنيش نختار ثاني صفر، غنختار واحد العدد اخر واحد، حيت الا اختاريت صفر غنلقى ثاني 3. الوغ اش غيساوي يكراك بي؟ غنجيو نعوضو ثاني اكس 3 ناقص جوج في واحد هي 3 ناقص جوج في واحد هي جوج هي 1. فوالا دونك لو بوين بي شنو كاين عندها 1 1. فوالا اذا ها هي المرحله الاولى. اذا دابا باش نرسمو المستقيم ديال هاد المعادله ها هما دو بوين لقيناهم. نجيو دابا لو روبير. فوالا هو لو روبير او اي جي. ما نساوش ديما قال لكم او اي او جي وهادو كيكونوا بيربونديكولير. اذا نحطو النقطه ا ها هي. دونك هنا النقطه ا راه عندها 0 3 دونك 3 عندها في لوردوني يعني غادي تكون على المحور ديال لي زوردوني. بي عندها 1 1 ها هي بي. ودابا تنسطرو هاد لا دغوات ها هي راه ساهله. دونك هاد لا دغوات المعادله ديالها هي نكتبها قدامها 3 ناقص جوج اكس. فوالا ها هي المعادله ديال هاد لا دغوات. مزيان. الوغ دونك دابا بقات ليا هادي خاصني نرسم المستقيم ديالها. اش غادي ندير حتى هي نفس الشيء ثاني. ها هي نحاول نديرها هنا. غنقول ليه ثاني بور ليكواسيون اذا نفس الهضره هي بور ليكواسيون ريدويت ها هي هاد المره ناقص 3 زائد اكس. نبداو ثاني سي. غنختار ثاني النقط من غير هادو اللي اختاريت هنا. اختار ثاني سي اكس سي كتساوي زيرو. الوغ اش غيساوي يكريك سي؟ الا اختاريت هاد اكس يساوي صفر اش غيبقى لي هنا؟ تبقى لي ناقص 3. دونك النقطه سي عندها زيرو ناقص 3. سي هاد المره نختار واحد النقطه دي نختارو 1. الوغ اش غيساوي يكريك دي؟ الا اختاريت هاد المره اكس دي تيساوي واحد اذا يكريك دي اش غيساوي؟ الى دونك الا عوضنا هاد اكس بواحد ناقص 3 زائد واحد عطاتني هي ناقص جوج. دونك هاد النقطه دي شنو عندها؟ واحد ناقص جوج. فوالا دابا غادي نجي نسطر هاد جوج النقط. ها هي سي عندها 0 موان 3 دونك ها هي كاينه هنا سي صفر ناقص 3. ها هي دي عندها واحد. ها واحد ديما واحد تنسبقو هاد لاكس ناقص جوج وغادي ننزلو بنا ها هي دي. فوالا دونك ها هي فين جات دي. ودابا غادي نسطرو هاد لا دغوات. فوالا هاد لا دغوات هادي شنو هي المعادله ديالها؟ إيكغيك إيكال ها هي هادي اللي قلنا ناقص 3 زائد اكس. فوالا اذا دابا فين هو الحل ديال هاد السيستيم هذا اللي فيه هادي وهادي؟ اش كنديرو؟ تنشوفو النقطه فين تيتقاطعوا. فين تيتقاطعوا على جوج ديال لي دغوات تيتقاطعوا في هاد النقطه. هاد النقطه اش عندها في لابسيس؟ لابسيس ها هو شحال هادي جوج وفي لوردوني شحال هادي في لوردوني ناقص واحد.
موان زيرو. دونك دابا شنو هو الحل ديال هاد لو سيستيم؟ هاد لو سيستيم دابا ها هو شنو هو الحل ديالو؟ هي جوج ناقص واحد. فوالا هذا هو لو كوبل. وكنجي كنقول ليه دونك لو كوبل جوج ناقص واحد اي سوليسيون دو سيستيم. دو سيستيم ونكتبو ليه كاع حنا لو سيستيم راه هو هذاك اللي الفوق. دو اكس بلس يغريك تساوي 3 ناقص اكس زائد يغريك تساوي ناقص 3. فوالا ها هو. اذا نعاودو تاني المراحل. قلنا اول حاجه كنخليو يغريك بوحدو هنايا يغريك كنجيو باش نرسمو هاد المستقيم ديال هاد الاولانيه كنختارو جوج النقاط او بي ها هما وكنلقاو يغريك. فوالا المرحله الثانيه كناخدو تاني هادي اللي لتحت حتى هي نفس الشيء نختارو تاني جوج نقاط تنسطرو ا بي وتنسطرو سي دي وتنشوفو فين كيتقاطعو. فوالا دونك راه ساهله هادي حتى هي غير عاودها واحد 5 المرات ولا راه غادي تفهمها. الوغ دونك ندوزو لا كاتريام كيسيون. الوغ هنا في لا كاتريام كيسيون قال لك اون سوم دو عندي واحد 270 درهم كومبوزي دو بيي. دو بيي يعني من الوراق من فئة 20 و 50 درهم ياك. اذا ها هي 270 درهم عندي فيها 20 درهمات و 50 درهمات. قال لك ديتيرميني لو نومبر دو بيي عطيني العدد ديال الاوراق من فئة 20 درهم ومن فئة 50 درهم sachant qu'il y a en tout 9 يعني الوراق كلهم هما 9. الوغ دونك قلت لكم ديما في الاول سوا اكس اش غادي يكون اكس. نمشيو للسؤال ديتيرميني لو نومبر دو بيي دو 20 درهم. دونك اكس غادي نقول سوا اكس لو نومبر دو بيي de 20 dirhams. Voilà. Et اش غادي يكون يغريك le nombre de billets de 50 dirhams. Voilà. Donc x plus y اش غادي تكون x plus y شنو هما زعما العدد ديال لي بيي. شحال تيساوي العدد لي بيي؟ هي 9. مزيان. ها ليكواسيون الاولى. ليكواسيون الثانيه اش غادي يكون فيها 20 x حيت هذيك من فئة 20 درهم زائد 50 y تساوي شحال 270 درهم. فوالا هكذا غادي يكون لو سيستيم. السوليسيون ديالو راه ساهله نضربو هنايا فوق موان 20 كلشي غتسطر موان 20 نضربو كلشي باش تمشي ليا هادي مع هادي ونكمل هداك الشيء الاخر راه ساهل. دونك اللي صعيبه في هاد لو بروبليم هو تفهمو وتحط هاد لو سيستيم ديالو صافي. الوغ دابا ندوزو لا جيومتري. الوغ فوالا دون ان بلان menu d'un repère orthonomé on considère les points. Donc il y a première question placer les points. Donc هاد السؤال غادي ما كيتعاود هاد لي بوين 1 6 B C راه ساهلين بلا ما نعاودوهم. هنا قال لك ديتيرميني لي كوردوني دو فيكتور AC. قلنا لي كوردوني ديما تناخدو سي اكس سي موان اكس ا على ايكغيك سي موان ايكغيك ا وكنعاود ليه لي فيكتور وكنكتب اكس سي تنعوضها. ها هي اكس سي ناقص واحد ناقص اكس ا هي ناقص واحد و y سي ناقص y ا صافي. اذا انت تعطيك ا سي دو كوردوني هي ناقص جوج ناقص 4. فوالا هاهي ساهله. تيجي قالك فيريفيي كو لا ديستونس اش كتساوي لا ديستونس. لا ديستونس كنديرو اكس سي موان اكس ا اس 2. ها هي تجيب هادي نيت تدير ليها اس 2 وتزيد عليها هادي اس 2 y سي ناقص y ا اس 2. فوالا. الوغ ام لو ميليو اش كنا كنقول لو ميليو ديالها شنو؟ قال لي لو ميليو ديال ا سي. دونك كندير اكس ا زائد اكس سي على جوج بالنسبه للابسيس ولوغدوني تنديرو y ا زائد y سي على جوج. فوالا دونك هادو اسئله راه كيتعطاهم 100% وراه ساهلين ما فيهم والو ما تضيع فيهم حتى دقيقه. الوغ دابا وصلنا لهنا قال لك vérifier que l'équation réduite de la droite AB. فوالا دونك خاصني نقلب على l'équation réduite de la droite AB. كنجي كنقول ليه on a l'équation réduite ديال AB كيفاش تكتب اصلا دو بوين y تساوي x زائد b. اذا خاصني نلقى هاد a وخاصني نلقى b. الوغ كنقول ليه cherchons a يعني نقلبو على a اش كيساوي a بالقاعده اش قلنا y b ناقص y ا الشاصي تحفظ على x b ناقص x a. فوالا تساوي تنعوضو بالارقام وكنلقاو فيه خاصك تلقى فيه ناقص 3. ها هي حيت كاينه هنا عندك قال لك غير لقاها. عاد كنجي كنقول ليه تاني cherchons b هادشي راه درناه. دونك cherchons b يعني كنقلب على شي نقطه منه يعني كنقول ليه puisque a appartient à la droite AB
وكنعوض نقول لي y a تساوي ناقص 3 x a plus b وكنلقاو b. دونك هادشي كله راه ساهل. اذا هادشي كله في هاد السؤال. فوالا الو نجيو تاني petit b. هاد petit b il vérifie que le point C n'appartient pas. Donc كيفاش غنعرفو واش appartient à la droite AB. Donc on a AB l'équation réduite ديالها هي دابا راه لقيناها ناقص 3 x زائد 9 وكنجي كنقول ليه y c واش كتساوي ناقص 3 x c زائد 9. y c شحال تتساوي؟ ها هي y c جوج ناقص 3 فوا x c. x c هي ناقص 1 زائد 9 ناقص 3 في ناقص 1 هي 3 زائد 9 هي شحال؟ هي 12. إذا واش 12 كتساوي 9 ديفيرون. دونك كنقول ليه سي نابارتيان با على droite AB. خاصني نلقى هنا 2 خاصني نلقى هنا 2 باش نقول ليه ابارتيان ولكن انا لقيت اعداد مختلفين دونك راه كنقول ليه سي نابارتيان با. فوالا راه كنت درت بحالها. الوغ دونك وصلنا دابا لهنا قال لك سوا لا droite parallèle à la droite AB qui passe par le point C. فوالا دونك قال لك سوا دلتا واحد دلتا على droite parallèle à la droite AB. الوغ دونك اش كنا قلنا في باراليل؟ الا كانوا باراليل كيفاش داير لو كويفيسيون ديريكتور ديالهم؟ كنت قلت لكم باراليل راه دايره بحال تساوي. يعني هنا كنقول ليه ا ديال دلتا راه كيساوي ا ديال ا بي. فوالا هي القاعده. الا كانوا بيربونديكولير راه قلنا تاني نعاودو تاني هادشي ا دلتا فوا ا ديال ا بي كيساوي موان زان. فوالا دونك هاد جوج القواعد اللي كاينين هنا في هاد الدرس. دونك هنا غادي نقول ليه بويسكو دلتا كي دايره باراليل مع ا بي دونك راه ا دو دلتا coefficient directeur de delta كيساوي le coefficient directeur ديال AB كيساوي شحال؟ coefficient directeur ديال AB كيساوي moins 3. donc delta le coefficient directeur ديالها تيساوي moins 3x plus b. فوالا الوغ اش خاصني دابا؟ اذا هاد السؤال ها هو جاوبت عليه دابا. ها هو petit a petit b قال لك ديدوي ليكواسيون. يعني شنو؟ يعني خاصني نلقى هاد b اللي بقى ليا فين هي شي نقطة ابارتيان لهداك دلتا. ها هي قال لك كي باس بار لو بوين سي. نقول ليه بويسكو سي ابارتيان لدلتا دونك صافي كنعوضو y سي تساوي ناقص 3 x سي زائد b تساوي y سي هي جوج ناقص 3 في x سي اللي هو ناقص 1 ها هو. دونك ناقص في ناقص غادي تخرج ليا هي زائد. دونك جوج ناقص 3 دونك بير كان تيساوي ناقص 1 وكنجي في الاخر تنقول ليه دونك دلتا ليكواسيون ريدويت ديالها دابا هي موان 3 اكس موان زان. فوالا هي ليكواسيون ريدويت ديال دلتا. الوغ دابا وصلنا لا 5e كيستيون. قال لك سوا دير اون دروات ليكواسيون ريدويت قال لك montrer que les deux droites delta et d sont perpendiculaires. alors كيفاش غنعرف بلي هادو sont perpendiculaires؟ اش خاصني ندير؟ خاصني نضرب ا ديال دلتا فوا ا ديال دي ونشوف واش غنلقى ناقص 1. غنقول ليه بويسكو يعني بما ان ا ديال دلتا فوا ا ديال دي كتساوي ا ديال دلتا ها هي لقيناها ناقص 3 في ا ديال دي ها هي ا ديال دي حيت قال لك هاد لا دروات دي ها ليكواسيون ريدويت ديالها شحال غادي تعطينا؟ هاد 3 مشات مع هاد 3 حيت كاينه هنا لا مولتيبليكاسيون كتبقى ليا ناقص في 1 هي ناقص 1. دونك اذا هنا اش كنستنتجو؟ دونك راه دلتا راه بيربونديكولير مع دي حيت لا مولتيبليكاسيون ديال لي كويفيسيون ديريكتور ديالهم هي موان زان. وهنا تخصصي لا دروات ديدوي غرافيكمون لي سوليوشن. دونك هادي راه ساهله. هاد المستقيم هذا ديال من هذا راه ديال لا دروات ا بي. دونك غادي ترسم لا دروات ا بي وهذا راه غادي تختاروا جوج النقط وغترسموا لا دروات ديالو حتى هو. النقطه فين تيتقاطعوا هذيك هي لو كوبل اللي غادي نلقاو هذاك هو السوليوشن دو سيستيم. فوالا الوغ دابا غادي ندوزو لا ترانسلاسيون. دونك هادشي راه شفتوه راه ساهل. راه هاد الاسئله كيتعاود هادشي راه ما فيه والو. دونك فوالا ليكزارسيس 4. دونك هذا هو اخر اكزارسيس غادي نديروه ديال ترانسلاسيون. دونك هذا راه فيه كلشي هادشي ديال ترانسلاسيون يعني كاين لونغل كاين لو سيغمون وكاين لو سيركل. فوالا
Alors, donc, نبداو قالك soit ABCD un parallélogramme هو متوازي هذا. Donc, bien sûr هاد الشكل غادي تعاود ترسمو في الورقة. قالك دو centre E tel que CAB هاد الزاوية هي راه فيها 90 degrés باينة. Et soit T la translation qui transforme B en C. Donc, قلت لكم تاني هاد la translation T qui transforme B en C هي كنكتبها ليه هكا. فوالا باش نعقل عليها. Translation T qui transforme B en C. Alors, la première question, elle est construire le point F. Donc, il y avait la translation qui transforme B en C. Construire le point F, brina F, l'image de E par la translation T. La translation T qui transforme B en C. Voilà. Donc, fin غادي تكون l'image ديال E. Bien sûr, غادي تكون هاد G. Donc, كنجي أول حاجة كناخدو هاد BC. Voilà, كناخدو le vecteur de translation هو. Voilà, هو مزيان. وكنمشيو لو بوين او حيت قالك بغينا ليماج ديال او وكنرسمو واحد لاخك. من بعد دونك خدينا بي سي وجينا ل او رسمنا النخ غنرجع تاني لبي وهاد المره ناخدو هاد بي او. فوالا وفين غادي نمشيو لسي وغادي نسطرو واحد لاخك تاني هنايا. فوالا ها هو. دونك ها هي لو بوين اف وتنسطروها بلو فيكتور. فوالا ها هو لو فيكتور او اف. فوالا donc là il y a d'abord F, il y a l'image de E par la translation T qui transforme B en C. Voilà, donc j'ai ouvert la petite A. D'abord c'est le petit B, il détermine l'image du segment. L'image de le segment BE. Ah ouais. C'est l'image de le segment. Alors quand on dit c'est l'image de B. L'image de B par la translation T, il y a C. Ou l'image de E par la translation T, il y a F. Là le إذا ليماج ديال بي او اش غادي تكون هي سي اف. فوالا هكا غادي نكتب ليه راني جاوبت. كنجي كنقول ليه دونك question 1 petit b puisque l'image du point B par la translation T est شكون هي C et l'image هاد المرة du point E par la translation T هي H هي F وكنقول ليه دونك l'image du segment BE du segment BE par la translation T ما نساوهاش واش غادي تكون هي CF هاهي تحت منها CF. alors دابا ندوزو la question 2. alors donc دابا وصلنا la deuxième question. قالك soit c'est le cercle de centre B et qui passe par le point E. donc غنجي نرسم بعدا هاد le cercle اللي قال ليا. Donc il y a le cercle de centre B et qui passe par le point E. Voilà, on va dire le cercle. Voilà, donc on a le cercle C. C'est mieux C. C'est un cercle de centre B et qui passe par le point E. Bien, il est déterminer l'image du cercle C. Je n'ai l'image du cercle C par la translation T. alors donc باش نحددو ليماج ديال هاد لو سيركل اش خاصني نحدد ليماج ديالاش خاصني نحدد ليماج ديال دو بوين من هاد لو سيركل. هاد لي دو بوين راه باينين هاهي كاينه بي و او واصلا راه قلنا في السؤال اللي قبل شنو هي ليماج ديال هاد بي او هي سي اف. فوالا اذا غنقول ليه بويسكو ليماج دو سيغمون بي او هي اش راه لقينا باغ لا ترانسلاسيون تي ما نساوش هاد باغ لا ترانسلاسيون تي ضرورية اي هي سي اف. دونك l'image du cercle C de centre B et de rayon le rayon BE alors BE distance et alors je n'ai l'image du cercle C de centre B de rayon B et par la translation T et le cercle C' de centre H de centre C. هاهي حيت l'image ديال B راه هي C de centre C et de rayon. هو لو rayon قلنا حيت l'image ديال BE هي CF هاهي راه قلناها في الاول et de rayon CF. فوالا هاني جو. دونك راه الترانسلاسيون راه ساهله فيها غير الهضره غير تفهم فينا هي ليماج ديال كل حاجه فينا هي ليماج ديالها راه صافي كل بوين
Alors on deuxième la troisième question. Elle est déterminer l'image du point A par la translation T. Alors, quelle est l'image de A par la translation T qui transforme B en C? Bien sûr, il y a D, mais علاش؟ حيت هذا c'est un parallélogramme, donc AD تساوي BC. Alors, on va dire puisque ABCD est un parallélogramme, donc H donc là AD les vecteurs. ما نساوش les vecteurs. كتساوي H كتساوي BC. Donc شنو كتعني لنا BC؟ ياك لا ترانسلاسيون T هي كي ترانسفورم B en C. يعني راه D هي l'image de A par la translation T. فوالا دونك هاد السؤال راه ديما كيتعطى بزاف. شنو هي ليماج ديال دي؟ خاصك تقول لي بلي دي مثلا لقينا اكا كتساوي مثلا بي سي. اش غنقول ليه هنا؟ نقول ليه بلي كا راه هي ليماج ديال ا باغ لا ترانسلاسيون تي كي ترانسفورم بي اون سي. فوالا. الوغ دونك هادي بوتي ا نجيو لبوتي بي. قالك ديتيرميني ليماج دو لونغل بي ا او. شنو هي ليماج ديال هاد لونغل بي ا او؟ ها هو هاديك ليماج راه سي ان اونغل دروا. الوغ دونك شنو هي ليماج ديال هاد لونغل؟ شنو خاصني ندير تاني؟ خاصني نبدا تاني بالنقاط. ليماج ديال بي هي ليماج ديال ا هي ليماج ديال او هي. فوالا راه باينه ليماج ديال هاد بي ا او اش غادي تكون؟ غتكون بيان سور هي سي دي اف. فوالا راه باينه ها هي تكون هي هاد الزاويه، ولكن خاصني نبينها. كنجي كنقول ليه بويسكو لي زيماج خصنا كاع نجمعو بلا ما نبقى نعاود كل وحده بوحدها. كنكتبو لي زيماج دي بوين اش من نقط نرتبوهم. نقول لك ليماج ديال بي ا او غنقول ليه دي بوين بي ا اي او par la translation T sont respectifs les points. Alors donc هنا شنو كنكتبو؟ كنقول ليه puisque les images des points B A E par la translation T sont respectifs. هذا respectif عقلوا لها كي كتكتب sont respectifs زعما هما بالترتيب، زعما هما لي بوين يعني بالترتيب. يعني شنو هي ليماج ديال بي؟ ليماج ديال بي هي سي. ها هي نرتبوهم سي. وليماج ديال ا هادي هي الثانيه. ليماج ديال ا هي دي اي. وليماج ديال او راه هي اف. فوالا ها هي. دونك l'image de l'angle l'angle BAE par la translation T هي اش غادي تكون؟ CDF. فوالا هاي غتكون ليماج ديال BAE هي CDF. ها هي الترتيب CDF BAE. فوالا دونك عقلوا على هاد الجمله راه غادي تعاودوها، غادي تحتاجوها في الامتحان. الوغ ندوزو للبوتي سي. الوغ هنا بوتي سي قالك ديدوير يستنتج لا ميزور دو لونغل سي دي اف. غنقول ليه بويسكو لا ترانسلاسيون الازاحه كونسيرف تحافظ كونسيرف لي ميزور دي زونغل يعني تحافظ على قياس الزوايا. دونك اشنو كتعني؟ دونك بي ا او دونك بي ا او راه كتساوي سي دي اف حيت هي ليماج ديالها كتساوي 90 درجه. فوالا دونك راه اللي كيهم هو هاد الجمله هادي. فوالا وسالينا لا ريبونس ديال ليكزارسيس. دونك راه هادشي اللي كاين و بون كوراج ا تو الموند. غير ركزوا شويه راه غادي تجاوبوا مزيان ان شاء الله، والله يوفق الجميع.